ما تفسير ما ورد في فيليب 2:12 تمموا خلاصكم بخوف ورعدة؟ هل الخلاص الذي أعطاه لنا السيد المسيح على الصليب يحتاج أن نتممه، وكيف نتممه؟ في عمل قام به الله، وعمل ينبغي أن نقوم نحن به. يعني إيه مثلا؟ يعني ربنا قدم لنا على الصليب خلاص يكفي لغفران جميع الخطايا لجميع الناس في جميع العصور. ده من ناحية ربنا، لكن من ناحيتنا احنا لازم في شروط. ايه الشروط؟ بيقول هكذا احب الله العالم حتى بذل ابنه الوحيد لكي لا يهلك كل من يؤمن به بل تكون له الحياة الابدية. اذا من ضمن الشروط الايمان من ناحيتنا. دي في يوحنا 3:16. في مرقس 16:16 بيقول من آمن واعتمد خلص. إذا من جانبنا نحن لابد أن نعتمد. وبعدين باقي الأسرار زي التناول مثلا، بيقول من لا يأكل جسدي ولا يشرب دمي لا يثبت في ولا أنا فيه ولا تكون له حياة أبدية. إذا مفروض أن احنا نتناول. يبقى الأسرار المقدسة لازمة جدا للإتمام هذا الخلاص. طب إيه تاني لازم لإتمام الخلاص؟ لازم الحياة البارة الطاهرة المقدسة. عشان كده بيقول إن لم تتوبوا فجميعكم كذلك تهلكون. يبقى تتمم خلاصك ازاي؟ بالتوبة. والتوبة تتممها ازاي؟ بخوف ورعدة. تخاف من نفسك وتخاف من الخطية وتخاف من عقوبة ربنا وتخاف من الدينونة وإلى آخره. ادي اللي يقول لك تمموا خلاصكم بخوف ورعدة. يعني الخلاص ده مش معناه ربنا قدمه وكل الناس يخلصوا بلا قيد بلا شرط بلا اي عمل منهم. مش ممكن. لازم في عمل يقوم به الانسان لكي يستحق هذا الخلاص. عمل يقوم به لكي يستحق هذا الخلاص. هو لا يشترك في عملية الخلاص. لا يشترك في عملية الخلاص لأن بيقول متبررين مجانا بالنعمة، لكن لابد أن يعمل عمل لاستحقاق هذا الخلاص. لاستحقاق هذا الخلاص. أهو ربنا قدم خلاص على الصليب، فهل خلص حنان وقيافة؟ وهل خلص بيلاطس؟ وهل خلص يهوذا؟ وهل خلص سيمون الساحر؟ ناس كتير لم يخلصوا لأنهم لم يتمموا هذا الخلاص بخوف ورعدة. في الأول الإنسان يقبل الخلاص، يقبل الخلاص بالإيمان والمعمودية، ويتمم الخلاص بالحياة الطاهرة أمام الله. إن لم تتوبوا فجميعكم كذلك تهلكون في لوقا 13 آية 3 وآية 5 مرتين في إصحاح واحد. هو جايز الأخ ده بيقدم فكر من أفكار غير أرثوذكسية. يقول لك الخلاص قد تم والخلاص بالدم. الخلاص بالدم ده صحيح، بدون سفك دم لا تحدث مغفرة. والخلاص قد تم على الصليب ده صحيح، ولكن ليس الجميع يستحقون هذا الخلاص إلا بأعمال لا بد أن يعملوها.
واحد بيقول انا اعمل باحد الفنادق لاني حاصل على معهد سياحة وفنادق، وارى مناظر لا تمجد الله مع اني احب الله جدا جدا. هل اترك العمل ام استمر؟ بتفكرني بما قيل عن لوط في ارض سادوم: وكان البار يعذب نفسه يوما فيوما بمناظر الناس الاشرار. في كلام اقوله لك وميعاده راح، وفي كلام ميعاده مش هيروح. الكلام اللي ميعاده راح: لما انت دخلت معهد الفنادق ده كنت عارف انك هتشتغل في فنادق ارثوذكسية؟ ام في فنادق عالمية من بتاعة اهل العالم؟ معلش دي معناتها راح. اللي اقدر اقوله لك: لا تركز على المناظر. يعني شفت حاجة كأنك ما شفتش. التعب في النظرة الثانية وليس الأولى. النظرة الأولى جايز تيجي عرضا، لكن النظرة الثانية قصدا. لكن مش تعمل عينيك كده وانت مفتح بين صوابعك، يعني مر عليها مرور عابر. مر عليها ايه؟ مرور عابر، كأنك مش هنا، كأنك مش هنا. المتعب ان ما تراه بتدخله جوه قلبك ويختلط بمشاعرك ويشغل معاك، يعني يشغل معاك زي الدواء اللي بتاخده بيشغل، كمان اللي بتشوفه بيشغل. لو قدرت تشتغل في الفندق في عمل اخر ما تبصش فيه يبقى كويس. لو قدرت تشتغل في فندق تاني اقل سوءا، ما اقدرش اقول لك افضل حالا، اقول لك اقل سوءا، يبقى كويس. ان قدرت تشتغل في نفس الفندق في وظيفة اخرى كمان، يعني مش للدرجة دي. يعني انا متهيألي بتكبر الحكاية. مش معقول في الفنادق يعني بتكون في مناظر علنا مش كويسة. خليك من جوه ماسك نفسك وما يهمكش اللي بره دي. ده في بلاد الحاجات اللي بتقول عليها في الفنادق يشوفوها في الشوارع. مش عايز اقول لك بلد ايه لكي لا ادخل في سمعة البلاد، لكن ياما حاجات زي دي في الشوارع صدقوا، وفي الاماكن العامة. الحاجات اللي يقبض عليها بوليس الاداب عندنا تلاقيها علنا. ويبقى مش غلط الناس اللي بيعملوا كده، لا، غلط الناس اللي بيبصوا عليهم وبيتدخلوا في البرايفسيز بتاعتهم في الخصوصيات. فانت ما تتدخلش في خصوصيات الناس ارجوك، وخليك ماشي مظبوط. لو لقيت وظيفة احسن تترك الفندق، لكن تروح تارك وظيفتك وتخش على فراغ ومش لاقي وظيفة، ما جايز دي تتابك من نواحي اخرى. يعقل أن يعطي الله موهبة إخراج الشياطين لرجل من رجال الدين الذين نسمعهم ثم يلقيه في جهنم؟ طب ما هو يهوذا كان واحد من الاثني عشر، وكان من رجال الدين بالنسبة لتلاميذ المسيح، وراح جهنم. جرى ايه؟ دي ناس اللي
كان من تلاميذ بولس الرسول وكان بيذكره احيانا قبل لوقا الانجيل، وقال في الاخر ديماس تركني لانه احب العالم الحاضر. وقيل في التاريخ انه ترك المسيحية خالص، مش بس ترك الخدمة. وبولس الرسول بيقول كثيرين من الذين كنت اذكرهم لكم اذكرهم الان وانا باكي وقد صاروا اعداء صليب المسيح. فممكن ناس من الكبار يضيعوا. وهو الهراطقة اللي قاموا في القرون الاولى من المسيحية ما كانوا من رجال الدين الكبار، ووقعوا في بدعة وهرطقة وهلكوا، زي نسطور مثلا كان رئيس كهنة، وزي اريوس كان اكبر واعظ في الاسكندرية. مش كله. ففي ناس مرت عليهم فترة كانوا كويسين فيها وبعدين بدأوا بالروح وكملوا بالجسد. وممكن اخرجوا شياطين، يعني اخراج الشياطين دي مشكلة. واحد بيقول لسه طالب في الجامعة، بيقول دكتورة مادة القانون في الكلية قالت لنا ان الارثوذكس عندهم 9 اسباب للطلاق، فما رأي قداستكم في ذلك؟ واذا كان صحيح فما هي تلك الاسباب التي لم نستدل عليها بعد كأبناء للكنيسة الارثوذكسية؟ هو في لائحة 38 اللي وضعها المجلس الملي في اسباب كثيرة للطلاق، وهذه الاسباب رفضتها الكنيسة ككنيسة. وقداسة البابا مكاريوس الثالث في سنة 42 او 43 عقد مجمعا مقدسا ورفض هذه الاسباب بصفته رئيس للكنيسة بعد اللائحة دي بحوالي كذا سنة بسيطة، وان لا يوجد سبب الا الطلاق لعلة الزنا. واحنا ضد هذه اللائحة باستمرار. فالدكتورة بتاعت مادة القانون عندكم بتقول ما يوجد في لائحة 38 اللي احنا رافضينها، واحنا قدمنا للدولة مشروع قانون مشترك لجميع الكنائس المسيحية في مصر وما فيهاش الاسباب دي. نرجو ان شاء الله لما يأخذ هذا المشروع مجراه هتبقى تنتهي هذه الفترة، لأن بهذا السبب كانت المحكمة بتصدر أحكام بالطلاق والكنيسة لا تأخذ بها، مش لا تأخذ بها يعني ضد أحكام القضاء، يعني لا تزوج الشخص اللي طلق لغير تعليم الإنجيل. أهو خد طلاق مدني لكن الكنيسة ما بترضاش تجوزه. فدي لائحة عملوها بتوع المجلس الملي سنة 38، وطبعا كانوا ناس علمانيين ومش دارسين الكتاب المقدس كما ينبغي.